Types of condensers، أنواع المكثفات المستخدمة في التكييف المركزي. ده الكولينج تاور، أبراج التبريد. ده أكتر من ديزاين لإير كولد تشيلر. ووتر كولد تشيلر. ووتر كولد تشيلر يبقى احنا بنتكلم على مكثفات تبريد بالمية. في هذا النوع من المكثفات بيتم تبريد مواسير المكثف عن طريق المية، وده مش موضوعنا النهارده. المكثف اللي قدامي بيبقى قدامي 4 فتحات. عندي ماسورتين دخول وخروج المية، Types of condensers، أنواع المكثفات المستخدمة في التكييف المركزي. يوجد عندي 2 من المكثفات المستخدمين في التكييف المركزي. أحدهما يسمى Air Cooled وهو مكثف تبريد بالهواء، والثاني يسمى Water Cooled وهو مكثف تبريد بالمية. خلي بالنا إن نوع التشيلر واسمه بيتبني على أساس نوع المكثف. يعني لو عندي مكثف تبريد هواء بيصبح اسم التشيلر Air Cooled Chiller، أعرف منه إن المكثف بتاعه تبريد هواء. وعندما يكون المكثف تبريد مية بيكون اسم التشيلر Water Cooled Chiller. أي لما أسمع Water Cooled Chiller أعرف إن المكثف الخاص بالتشيلر هو مكثف تبريد بالمية. الكونتنسر أو المكثف هو جزء أساسي في دائرة التبريد، بيعمل على تحويل مركب التبريد من الحالة الغازية للحالة السائلة. بس أنا مش هبتدي بالمكثف، أنا في النهاية هقول أنا ليه استخدمت المكثف. طيب إحنا في أي دائرة تبريد أو دائرة تكييف بيبقى الغرض منها اللي أنا أحصل على برودة، أحصل على درجة حرارة منخفضة. الكلام ده بيتم فين؟ بيتم في المبخر. طب بيتم إزاي؟ بيتم عن طريق ظاهرة التبخير، اللي أنا بدخل المبخر سائل، السائل دوت بيتبخر وبالتالي بحصل على التبريد. بيتبخر يعني بيتحول من سائل لغاز، يعني التبريد ما بيجيش إلا عن طريق التبخير، اللي أنا بخر السائل وبالتالي بحصل على التبريد اللي أنا عايزه، وبالتالي بيتحول مركب التبريد من الحالة السائلة للحالة الغازية. طب أنا عايز أرجع الغاز ده تاني للمبخر، بس لازم أرجعه في صورة سائل. زي ما احنا ما قلنا التبريد مش بيحصل إلا عن طريق التبخير، لأن أحول السائل لغاز. طب أعمل إيه في الغاز ده؟ هعمل فيه حاجتين عشان أحوله لسائل، عشان أقدر أدخله تاني المبخر في صورة سائل. بعمل حاجتين. الحاجة الأولانية اللي أنا بضغطه، اللي أنا بقرب جزيئات الغاز من بعض، وده اللي بيعملها ضغط مركب التبريد. بيضغط مركب التبريد وبالتالي بقرب جزيئات الغاز مع بعض. الحاجة التانية اللي أنا بعرض الغاز ده لدرجة حرارة منخفضة، واللي بيقوم بالموضوع ده والوظيفة دي المكثف. المكثف بيعمل على تبريد غاز مركب التبريد، وبالتالي بيكثف مركب التبريد، وبالتالي بيتحول من الحالة الغازية للحالة السائلة. يبقى مركب التبريد عشان يتحول من غاز لسائل يبقى محتاج ان انا اضغطه، محتاج ان انا ابرده. اللي بيبرده هي مواسير المكثف. عشان كده في الوحدات الصغيرة بيبقى عندي التبريد هنا تبريد هواء طبيعي اللي مش عليها حمل كبير، يبقى عبارة عن شوية مواسير عليها زعانف، بيحصل تبادل حراري بين الهواء الطبيعي وبين سطح المواسير، وبالتالي بيحصل تبريد لغاز مركب التبريد. احنا خلي بالنا ان درجة الحرارة اللي موجودة في الهواء الطبيعي بتبقى درجة حرارة منخفضة بالنسبة لغاز مركب التبريد درجة حرارته مرتفعة، وبالتالي لما ببرد مواسير المكثف يبقى انا كده ببرد الغاز، يبقى انا كده بحوله من الحالة الغازية للحالة السائلة. في الوحدات الأكبر شوية بيقوم حاطط هنا مروحة، ده اسمه مكثف تبريد هواء جبري، اللي أنا بجبر الهواء اللي هو يعدي على مواسير المكثف، وبالتالي بيزود مساحة سطح التبادل الحراري بين الهواء ومواسير المكثف، فيحصل عملية تبريد أكتر، وبالتالي يحول مركب التبريد من الحالة الغازية لحالة سائلة. يبقى عندي هنا مكثف تبريد هواء طبيعي بيبقى اعتماده على الهواء الطبيعي اللي موجود في الجو. عندي تاني حاجة مكثف هواء جبري بيجبر الهواء اللي هو يعدي على مواسير المكثف ويحصل تبادل حراري أكتر ويزود مساحة سطح التبادل الحراري زي ما قلنا. بعد كده بيبقى عندي مكثفات أكبر من دي ومن دي، مكثف تبريد مية، ببرد مواسير المكثف عن طريق الإيه؟ المية، بس بتبقى مية متجددة. طبعا الموضوع دوت هنشرحه بالتفصيل. يبقى عندي
مواسير المكثف، يا اما تتبرد بالهواء الطبيعي، يا اما بتتبرد بالهواء الجبري، او بتتبرد عن طريق الميه. نرجع لموضوعنا، وهي انواع المكثفات المستخدمه في التكييف المركزي. عندي نوعين من المكثفات، مكثفات تبريد هواء ومكثفات تبريد ميه. مكثفات تبريد هواء دي بتستخدم في التشيلر اللي هو اير كولد تشيلر، اما مكثفات تبريد ميه اللي هي بتستخدم في التشيلر اللي هي ووتر كولد تشيلر. واحنا قلنا هنا اسم التشيلر بناء على نوع المكثف المستخدم. لو مكثف تبريد هواء بيبقى اير كولد تشيلر، لو مكثف تبريد ميه يبقى ووتر كولد تشيلر. طيب نيجي بقى نتكلم على اير كولد تشيلر، التشيلر تبريد هواء، وهنعمل سبوت على المكثف اللي هو موضوعنا النهارده. ده اكتر من ديزاين لاير كولد تشيلر. النوع ده من التشيلر بيتم تركيبه اعلى المبنى المراد تكييفه. زي ما احنا شايفين وجود المكثف بيكون موجود اعلى التشيلر، ويكون موجود مراوح اعلى المكثف تعمل على سحب الهواء ليمر على مواسير المكثف، وبالتالي يحدث تبادل حراري فيتم تبريد المواسير الخاصة بالمكثف، وبالتالي يحدث تكثيف لمركب التبريد، وبالتالي تحويل مركب التبريد من الحالة الغازية إلى الحالة السائلة. عدد المراوح الموجودة تتوقف على قدرة المطلوبة في عملية التبريد، حيث كلما زاد قدرة التبريد كلما تطلب زيادة في قدرة المطلوبة في عملية التكثيف. ده ديزاين من الاير كولد تشيلر. دي الأجزاء الميكانيكية اللي بتركب أعلى المبنى: كومبريسور، كوندنسر، فلتر، اكسبانشن فالف، ايفابوريتور زي ما احنا شايفين بيخش له الميه السخنه اللي جايه من المبنى، اللي جايه من الاير هاند يونت او الفان كول يونت، وبيحصل تبادل حراري بين الميه الداخله ومواسير المبخر، فيتم تبريد الميه وخروجها من الفتحه دي ترجع تاني تخش على المبنى، تخش على الاير هاند يونت او الفان كول يونت. طبعا ده مش موضوعنا، الايفابوريتور ده هيبقى ليه يوم لوحده كده ان شاء الله. يبقى موضوعنا النهارده هو الكوندنسر. عبارة عن ايه؟ عبارة عن مجموعة مواسير، وموجودة من فوق ان هو عندي مجموعة مراوح تعمل على سحب الهواء ليمر خلال مواسير المكثف، تسحب الهواء من تحت ومن الجنب، وبالتالي بيحصل تبادل حراري بين الهواء المار على مواسير المكثف وسطح مواسير المكثف، فبيتم تبريد المواسير، وبالتالي تحويل مركب التبريد عندي من الحالة الغازية للحالة السائلة. اير كولد تشيلر، دي الدائرة الميكانيكية للاير كولد تشيلر. اول حاجة عندي الضغط، هو من نوع السكرو او السكرور، هو يعني ضغط لولبي او ضغط حلزوني، يعمل على سحب غاز مركب التبريد من المبخر، ويقوم برفع ضغطه ودرجة حرارته ودفعه داخل مواسير المكثف. وبدخول مركب التبريد داخل مواسير المكثف يحدث تبادل حراري بين المواسير والهواء المار عليه بفعل وجود مراوح تعمل على تبريد المواسير، وبالتالي يتم تبريد مركب التبريد، فيتم تكثيفه وتحويله من الحالة الغازية للحالة السائلة. بعد كده يمر على الفلتر يعمل على تنقيته من الشوائب وامتصاص الرطوبة. بعد كده يدخل على الاكسبانشن فالف يعمل على خفض ضغط مركب التبريد من ضغط المكثف لضغط المبخر. بعد كده يخش إلى المبخر، يحدث تبادل حراري فيتم تبخير مركب التبريد وتحويل مركب التبريد من الحالة السائلة للحالة الغازية، ويرجع تاني إلى الكمبريسور مرة أخرى. دخول مركب التبريد من فتحة من الجنب، بيخش الاسطوانة بتاعة المبخر، بيلاقي مجموعة من الفتحات متصلة من الناحيتين، دخول مركب التبريد من جهة ويخرج من الجهة الأخرى. بيتم التبادل الحراري ازاي؟ بيتم التبادل الحراري بين المية اللي داخلة بتلامس سطح المواسير، فبيتم التبادل الحراري، وبيتم تبخير مركب التبريد، تحويله من الحالة السائلة للحالة الغازية، ونقل الحرارة إلى المية، وبالتالي يتم تبريد المية وخروجها إلى بقى الاير هاند يونت أو الفان كويل يونت. دي الدائرة الميكانيكية. طبعا احنا عاملين سبوت على المكثف اللي هو موضوعنا النهاردة. ده تصميم للاير كولد تشيلر. طبعا قلنا المكونات كلها موجودة أعلى مبنى زي ما احنا شايفين، عندي الضغط والمكثف والمبخر، كل ده موجود أعلى المبنى. طبعا باخد من المكان اللي فوق، باخد المية الباردة اللي طالعة من مبخر، وعن طريق طلمبة بيبدأ يتم دفعها داخل كل دور في كل اير هاند يونت، وباخد المية اللي طالعة من الاير هاند يونت او الفان كول يونت لو انا مستخدم، طبعا على حسب التصميم اللي مصمم عليه التشيلر، طبعا ده مش وقته، هنيجي فيه بعد كده في حلقات تانية. باخد المية طبعا اللي طالعة من كل اير هاند يونت، طبعا بتكون مية درجة حرارتها ارتفعت،
وبيتم دخولها تاني الى المبخر عشان يتم تبريدها، وترجع الدورة تاني. اخد المية الباردة وادفعها عن طريق طلمبة، وهكذا. ووتر كولد تشيلر. ووتر كولد تشيلر يبقى احنا بنتكلم على مكثفات تبريد بالمية. في هذا النوع من المكثفات بيتم تبريد مواسير المكثف عن طريق المية، وبالتالي يبقى انا محتاج مصدر مياه متجددة. وطبعا الموضوع بيبقى صعب جدا ان انا اعمل مصدر مياه متجددة، فبيتم استخدام برج تبريد. بيتم تبريد المية ودخولها للمواسير المكثف، والمية اللي بتسخن بترجع تاني لبرج التبريد، يتم تبريدها مرة أخرى وترجع للمكثف. طبعا ده مش موضوعنا. موضوعنا النهاردة المكثف اللي قدامي مين؟ بيبقى قدامي 4 فتحات. فتحة دخول غاز مركب التبريد اللي هي الفتحة الموجودة من الأعلى، فتحة خروج سائل مركب التبريد اللي موجودة من الأسفل، وفتحتين من الجنب بيكون دخول وخروج المية. دخول المية اللي هي جاية من برج التبريد بتخش على مواسير المكثف، بيحصل تبادل حراري بين الغاز اللي جاي من الفتحة اللي فوق ومواسير المكثفة، بيتم تكثيف مركب التبريد وتحويله من الحالة الغازية للحالة السائلة، وبيتجمع أسفل الخزان بتاع المكثف، وبيتم سحبه من أسفل في صورة سائل. طبعا عندي هنا المية طبعا اللي بتيجي تخش بتبقى مية باردة، وبالتبادل الحراري بيتم بينها وبين غاز مركب التبريد. المية ديت درجة حرارتها بترتفع، فباخد المية ديت وبدخلها تاني برج تبريد عشان يحصل لها تبريد، وادخلها تاني للمكثف. نبص نلاقي ان المية بتخش من اسفل من مجموعة مواسير من الاسفل، وبعد كده بيتم دخولها من مجموعة مواسير من اعلى. نبص مع بعض ان الغاز لما بيجي يلامس المواسير اللي بيمر فيها المية الباردة، أول ما بينزل على المواسير بيحصل لها عملية تكثيف، يعني تحويله من الحالة الغازية للحالة السائلة. طبعا باخده من الفتحة اللي هي الموجودة في الأسفل، دي فتحة الخروج من المكثف، بيكون مركب في صورة سائل. نبص مع بعض، دي مجموعة المواسير اللي من الأسفل ومجموعة المواسير من الأعلى. المية بتيجي من الأسفل وتخش في المواسير اللي من الأعلى. دي المية الماشية في المواسير. ده نموذج للتشيلر تبريد مية. الماء اللي طبعا الجزء الموجود في ده دوت مش التشيلر ده، طبعا برج التبريد اللي بيبرد المية. طبعا هنا عندي 3 أدوار، في كل دور في اير هاند يونت. طبعا التشيلر موجود في مكان أسفل المبنى زي ما احنا شايفين كده، بيطلع منه ماسورة لبرج التبريد عشان أبرد المية، والمية اللي بتبرد باخدها بماسورة أرجعها تاني للكوندنسر عشان يحصل عملية تبريد مواسير المكثف، وبيحصل عملية التكثيف. طبعا عندي هنا بالنسبة للإيفابوريتور، باخد المية الباردة وأطلعها في كل دور وأدخله على كل اير هاند يونت، وطبعا بيبقى فيه فتحة خروج من اير هاند يونت، بدخلها بجمعها تاني وبرجعها تاني للإيفابوريتور عشان أبرد المية تاني. طبعا في الموضوع ده محتاج بامب عشان اقدر ادفع المية للاير هاند يونت، ومحتاج بامب عشان اقدر ادفع المية لبرج التبريد. يبقى واحدة بتتوصل بعد المكثف، وواحدة بتتوصل بعد المبخر، واحدة عشان تدفع للاير هاند يونت، وواحدة بتدفع للبرج التبريد كولينج تاور. طبعا الجزء اللي تحت ده هو ده المبخر، الجزء اللي فوق ده المكثف. طبعا عندي الضغط زي ما احنا شايفين كده، دي رسمة على الحقيقة، صورة على الحقيقة فيها المكثف، خزان المكثف وخزان المبخر. ده الضغط، طبعا المكثف هو اللي فوق، عندي ماسورتين دخول وخروج المية.
الماسورة الحمراء دي خروج المية اللي طالعة فوق على كولينج تاور، اما الماسورة الصفراء ديت اللي هي دخول المية اللي جاية من الكولينج تاور. يبقى البامب اللي موجودة عندي بتسحب المية من برج التبريد وبتدخلها على المكثف. طبعا اللوحة اللي قدامي دي لوحة التحكم الكنترول الموجودة للتشيلر. دي ماسورة السحب اللي بتسحب من الكولينج تاور، طبعا بيكون موجود قبلها بامب. يبقى احنا كده اللي فوق ده الكوندنسر، واللي تحت الجزء الاسطواني الاسمر ده هو ده الايفابوريتور. نعمل زوم نبص اكتر. طبعا ده بيعرفني الاتجاه المية، شيلد ووتر ريتيرن. اللي هي الماسورة الحمراء. الماسورة الحمراء بتخش على برج التبريد. طبعا برج التبريد ده هيجي يوم كده وهنشرحه لوحده. كولينج تاور، تخش الماسورة الحمراء من فوق، يحصل تبريد للمية، بياخد المية الباردة في الماسورة اللي هي الصفرة الموجودة أمامي. برج التبريد مجموعة مراوح هنشرحها طبعا هيبقى لوحده. طبعا برج التبريد لا غنى عنه، بيوفر عليا بدل ما اجيب مية مصدر خارجي على طول، لا ده انا تبقى دايرة مقفولة. المية اللي بتسخن بقوم مبردة عن طريق برج التبريد. ده صورة على الحقيقة لبرج التبريد. طبعا الفتحات السمراء الموجودة تحت دي دخول الهواء البارد. طبعا بنبص مع بعض الأجزاء الموجودة فوق أعلى مبنى، ده الكولينج تاور، أبراج التبريد. زي ما احنا شايفين المنظر من فوق عامل ازاي. طبعا دي أماكن مستورة عن طريق القمر الصناعي. أبراج التبريد بتبقى أعلى المبنى. زي ما احنا شايفين جزء مهم جدا في الدايرة ببرد بيه المية اللي هتخش إلى المكثف، مكثف تبريد بالمية. بيتم سحب المية عن طريق بامب زي ما احنا شايفين من الكولينج تاور، وبدخله إلى التشيلر، بدخله للمكثف عشان يحصل تبادل حراري، والآخر بيطلع لي مية سخنة بطلعها للكولينج تاور. ده المنظر زي ما احنا شايفين. بامب بسحب من الكولينج تاور، بسحب مية باردة بدخل للمكثف، بيطلع لي منه الناحية التانية مية سخنة، بقوم مدخلها من أعلى للكولينج تاور اللي احنا لسه كنا شايفينه من شوية، وبيحصل تبادل حراري لأن أنا بدخل عن طريق فانات، بدخل هواء خارجي، يحصل تبادل حراري بين الهواء والمية اللي هي درجة حرارتها مرتفعة، فبيتم تبريد المية وبتتجمع في أسفل الكولينج تاور، وبالتالي بتبقى مية باردة بيبدأ أسحبها عن طريق بامب وأدخلها تاني لقلب الكونتنسر، وهكذا بيتم الدورة. زي ما احنا شايفين فان تسحب اير، تسحب هواء ويدخلوا في الكولينج تاور،
وعند المية بتنزل من اسفل عن طريق رشاشات، وبيتم تكسير المية وبتخللها الهواء، فبيحصل تبادل حراري بين الهواء والمية، فبيطلع لي الهواء من فوق، طبعا بيطلع لي هواء سخن. ده هنا بيوضح لي الاير كولد والووتر كولد. الرسمة اللي على الشمال اير كولد، هنا مكثف او كوندنسر تبريد بالهواء. اللي على اليمين مكثف تبريد بالمية. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو وشرح انواع المكثفات المستخدمة في التشيلر. شرحنا النهاردة الاير كولد والووتر كولد، وخدنا الفرق بينهم مع شرح عملية التكثيف ازاي بتتم. وشكرا جدا، احبكم في الله، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.